بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم أيها الأخ المسلم والأخت المسلمة أن الله سبحانه وتعالى قد جعل الأمان التام والهداية التامة لمن حقق التوحيد، وتحقيق التوحيد تخليصه من كل الشوائب من البدع ومن الشرك ومن الكفريات ومن غير ذلك، وهذا تحقيق يسمى تحقيق واجب. أما التحقيق المستحب فهو أن يخلص قلبه من التعلق بالمخلوقين، سواء كان أطباء أو سواء كان أصحاب مال أو غير ذلك، فتخليصه من هذا الشيء يكون من كمالات الأمور. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم وقد أخبر أنه رأى أمته ورأى معهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. الله أكبر. من هم؟ قال هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون على ربهم يتوكلون. فحقق هذه الأمور تنجو بإذن الله.